الأنوثة أعرف أرفعها، وأعرف أتكلم، وأعرف أهتم بنفسي. هذا كله اشتغلي عليها، حطي لك كجدول، وراح تشوفين هذا الشيء بعد فترة إن أشياء كثيرة تحققت إذا حطيتي لها خطة وفعلا كنتي صادقة. تقرأين، تطبقين، تقرأين، تجمعين مقاطع، هذا بعدين بشوفه ما تستفيدين ولا شيء. خلاص، بعدها أدخل في الثقافة الزوجية. من هو الرجل؟ كيف نتعامل مع الزوج؟ كيف أتحاور مع هذا الرجل؟ وش احتياجات الرجل؟ وقبلها أنا كزوجة ما هي حقوقي؟ ما هي واجباتي؟ وش الأشياء اللي أنا بيها في زواجي؟ وكيف بعدين بكرة لو بربي أطفال كيف نظرتي في الحياة؟ كيف نظرتي للمستقبل في الزواج نفسه؟ من هذا الرجل اللي أنا بختاره؟ هل فقط بس أختاره مثلا عجبني شكله، ولا مثلا لمح لي زي طريقة الأول إن لمح لك وشفتي دخلتي بزي التعلق؟ لا، الزواج ما في شيء اسمه لمح لي. الزواج أساسيات، الزواج أساسيات. هذا الرجل من هو؟ ناخذ أخلاقه، دينه، أخلاقه، ثم نسأل عن الماديات. وأنت عاد على حسب شخصيتك، كل ما قرأتي، كل ما اشتغل العقل، كل ما عرفتي تقررين، لأن القرار عقل، القرار عقل، فأقدر أقرر هذا أبيه، هذا ما أبيه. طب أنا ما اشتغل العقل وكنت دائما عاطفية ولا أقرأ، مجرد واحد يلمح لي أنا خلاص أنا أنساق وراه أو يعجبني أو يبدأ الشيطان يكبر سالفة هذا الرجل. وإذا شفتي ولا سألتي عنه، الرجل نفسه عنده عيوب كثيرة. واضح؟ فاشتغلي على نفسك راح تطلعين إن شاء الله. في سؤال ثاني؟ شو بتقترحي علي يا دكتورة يعني أقرأ؟ قلت لك اليوتيوب مليان، البودكاست مليان في اليوتيوب، مثل الدورات. في حتى دورات مجانية في اليوتيوب. اشتغلي على نقاط الضعف اللي هي موجودة عندك. أي نقطة ضعف أنا في العلاقات اشتغلي عليها، بس كذا تتطور شخصيتك. وقلت لك سوي لك جدول. واضح؟ نعم. الله يسلمك. واضح. أهلا، حياك الله. آمين آمين، الله يجازيك خير.